السلام عليكم guys. اليوم راح نسوي سلسلة عود عود، هاي سلسلة عود ليش، عن بس يعني فد شي مختلف. عود ليش المستشفى، عود ليش الشرطة، عود ليش يعني هاي. بس اليوم راح نحكي عن هاي سلسلة جديدة، حلقة جديدة، عود ليش المدرسة. مثلا عود ليش المدرسة هيجي تسوي فلان هيجي. فخلينا نقعد، وين نقعد؟ مكان العزف، مكان هذا. نحكي عن الحمامات، وليش الحمامات مال المعلمات يكونون نظيفات وكل شي تمام، أما حماماتنا، يعني حماماتنا تخزي خزي. okay، ثاني عود ليش، ثاني سؤال، عود ليش يعني مسوينا كافتيريا بفلوس؟ ليش يعني ليش لازم فلوس؟ إلى فلوس، بس ليش مو كافتيريا ناخذها بلاش؟ وهاي سوا نحن رايحين المول على مود بفلوس، خاطر الله. زين، هو عود ليش يعني ما يسوون غرفة للرياضيات، وغرفة مثلا للإنجليزي، وغرفة للرياضة، عندنا يعني مكان للرياضة أقصد، وليش ما يسوون هم مكان للعلوم، نكتشف أشياء، نكتشف البكتيريا والطعام اللي بالنباتات البلبلة. والسؤال، ليش ما يحطون مكان لشنو نسوي فعاليات؟ ليش إلا بمكان الرياضة يعني قدام الناس والعالم؟ والله حتى فعاليات مال أول غبية. هو عود ليش، بروح أفهمكم ليش المدرسة ما بيها فراش. ليش ماكو فراشات؟ الخبر الله يعني وقت منظم هيجي عود ننام وما ننام، الواحد من يريد ينام أو ينطمر، ينطمر بأي وقت، يعني يستأذن الست ممكن أروح أنام، يروح ينام. يعني ليش إلا كوريا؟ الخطر الله، أقصد الصين، يابان، ما أدري، بس ليش؟ زين، عود ليش شنو، عود ليش المدرسات يقولون ممنوع شرب العصاير وهيجي أشياء، وهم أصلا مرات ياكلون قدامنا، خاطر الله يشربون قدامنا، ياكلون قدامنا، يقولون ممنوع الأكل، وهم حلقهم كله متروس أكل. خاطر الله، شنو هاي؟ شو العنصرية؟ ما أدري إذا عنصرية ما أدري. زين، سؤال، هو عود نخليها قبله، ليش يجيبون أسئلة من يعني أسئلة من باب الشرج؟ خاطر الله يقولون كم عدد شعرك، عدد شعرك، كم عدد شعرك؟ استغفر. زين، رحت على مود تشتري بوتيت، كيلو وين بوتيت؟ رحت المطعم، رحت تشتري كيلو بوتيت، رحت تروح للمحل كيلو بوتيت. شو حيكون اسم صاحب المحل؟ والله يجي أسئلتهم، هل 1 زائد 1 أو 2 زائد 2 أو 3 زائد 3؟ من هو صاحب الفكرة؟ من صنع أول تليفون بالكون؟ من أول واحد صنع أول واحد صنع قناة بالتاريخ؟ شو الأسئلة؟ جيبوا أسئلة أوادم، أوادم، أسئلة مال أوادم، مو يعني أسئلة. كم أكو خط بالقاع؟ كم طول القاع مال المدينة؟ كم كيلومتر على مود تروح للفضاء؟ للفضاء. الخبر هذا يعني شمدرينا احنا؟ يمكن مرة كيلومتر واحد، لا أخذ 100 كيلومتر، بس شمدرينا؟ شمدرينا؟ لا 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 لا. زين، هو ليش يحطون أغنية من اليوتيوب، يحطوها على صوت الجرس ويجي يطلع، وتخيلوا هيك تطلع الأغنية. أهليلي أهليلاس، أهليلي أهليلاس، أهليلي أهليلاس. حرفيا ايش تكون الأغنية؟ يعني أهلين، حرفيا كانوا حتى الأغاني موزعة. لا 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 لا، شنو هاي الخاطر الله؟ حرفيا يكون الجرس صوته، بس بالأخير نرقص عليه. زين، هو ليش شو اسمه، هو عود ليش ما يسوون يعني مثلا فصل، يعني شو اسمه، شعبة للأولاد، يعني للولد، شعبة للولد وشعبة للبنية. والله أحسن، بدل ما يتعاركون هما الاثنين. هاي نتعارك ويا بنية، بنية، بنية ويا بنية، على مود نقدر على بعض البعض. حرفيا أما إذا تعاركت ويا ولد، إذا تعاركت ويا ولد يكفخك كفخ. أنا مرات أتعارك ويا أخويا ويكفخني كفخ، ما يخلي مني ولا عضو من أعضائي، يسويني طماطة، لا، بوتيتا مسلوقة. حرفيا يسويني بيض مزلوق. هو ليش أنا غبية وما أعرف أحكي فشي؟ لكم الفيديو، bye bye.